السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم BM Shan. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة BM Shan. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية BM Shan. إن شاء الله في هذه الحلقة غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس جديد في لا ميكانيك دي فلويد. وقبل إن شاء الله ما غادي ناتاكيو ليكزيرسيس ديالنا، بغيت نقول للإخوان أنه الفيديو اللي سبق كنت أعلنت على أنني غادي كل إكزيرسيس ننزلو في القناة غادي نخليه إن شاء الله في لو درايف، واللين ديال لو درايف غادي تلقاوه ان شاء الله في لا ديسكريبسيون. يعني الاخوان اللي باغي اي اكزرسيس انطلاقا من ليكزرسيس اللي فات، يعني لا فيديو اللي نزلت اخر مره، غادي يكونوا ان شاء الله التمارين كلهم منزلين في لو درايف. وبالنسبه للتمارين اللي قبل، لان بزاف ديال الاخوان راسلوني باش نحط حتى التمارين اللي قبل. التمارين مع الاسف اخوان كلهم ما بقاوش عندي، داكشي علاش قررت على انني اي تمرين جديد غادي نبقى ننزلو ديريكت في لو درايف، ونخلي لو لين في لا ديسكريبسيون باش الاخوان كاملين يطوغوا على لو لين ديال لو درايف وياخذوا التمرين اللي بغاوه انطلاقا من الفيديوهات اللي غادي ينزلوا ان شاء الله مستقبلا. دونك ما نطولش عليكم اخواني اخواتي، من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نبداو التمرين ديالنا. كنرحب بكم اصدقائي مجددا. كما جرت العاده ان شاء الله غادي نبداو بلينونسي ديال ليكزيرسيس، من بعد غادي نذكر الاخوان ببعض العلاقات اللي غادي نخدموهم ان شاء الله في ليكزيرسيس ديالنا، وفي الاخير غادي نشوفوا عناصر الاجابه. دونك ليكزيرسيس كيقول une pompe à essence de rendement égale 67,4% et du débit volumique QV égale à 0,629 litres par seconde assure le remplissage d'un réservoir d'automobile. La pompe aspire l'essence de masse volumique ρ égale à 750 kg par mètre cube à partir d'une grande citerne dont la surface libre située à une altitude Z1 et une pression P1 égale à P atmosphérique égale à 1 bar. On suppose que le niveau d'essence dans la citerne varie lentement. V1 égale à 0 mètres par seconde. La pompe refoule l'essence à une altitude Z2, se forme d'un jet cylindrique en contact avec l'atmosphère à une pression P2 égale à P atmosphérique égale à 1 bar, se déversant dans le réservoir de l'automobile à une vitesse V2. La différence des cotes entre la section de sortie de la conduite et la surface libre de la citerne est H égale à Z2 moins Z1 égale à 2 mètres. La conduite a une longueur L égale à 3,32 mètres et un diamètre petit d égale à 2 cm. La viscosité dynamique de l'essence est nu égale à 6 fois 10 à la puissance moins 4 pascal fois seconde. Et l'accélération de pesanteur est G égale à 9,8 mètres par seconde au carré. Donc هادو هما l'énoncé اخواني اخواتي ديال l'exercice. كما كتشوفوا الى درنا واحد لو بوتي ريزومي على لي دوني اللي عطاونا لو روندومون ديال لا بومب، عطاونا لو ديبي فولوميك، عطاونا لا ماس فولوميك ديال ليسونس، وعطاونا ليبوتيز ديال ان لا فيتاس دونك او نيفو دونك دو لا سيتيرن فاري لونتومون، دونك غادي نسوبوزيوها نيغليجابل. داكشي علاش نيغليجينا لا فيتاس V1. عطاونا كذلك لا لونغور ديال لا كوندويت، لو ديامتر، لا فيسكوزيتي ديناميك اللي غادي من خلالها نحسبوا لو نومبر دو رينولدز كما غادي نشوفوا ان شاء الله باغ لا سويت، وعطاونا لا ديفيرونس دي دو التيتود اللي هو H ايكالا 2 متر. دونك لا كيستيون او لي كيستيون اللي غادي نحاولوا ان شاء الله نجاوبوا عليهم في هذا التمرين هما كالاتي. لا بروميير كيستيون كتقول لنا déterminer la vitesse d'écoulement V2 de l'essence dans la conduite. La deuxième question, calculer le nombre de Reynolds RE et déterminer la nature de l'écoulement. La troisième question, calculer le coefficient de perte de charge linéaire lambda.
La quatrième question, on déduire la perte de charge linéaire G12 en joules par kilogramme. Et la dernière question, appliquer le théorème de Bernoulli généralisé et calculer la puissance PA sur l'arbre de la pompe. Donc هادو هما les questions اللي غادي ان شاء الله نحاولوا نجاوبوا عليهم في هذا التمرين. كما جرت العادة اخواني اخواتي، بالنسبه للاخوان اللي متعودين او شافوا معنا بزاف ديال التمارين اللي نزلناهم في القناه ديالنا، من الممكن انهم يوقفوا لا فيديو ويحاولوا انهم يديروا مجهود باش يحاولوا يجاوبوا على هاد الاسئله هادو، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون اونصومبل. الوغ نبداو بواحد لو بوتي رابيل قبل ما ندوزو ان شاء الله للعناصر ديال الاجابه. هاد التذكير يا اخواني اخواتي غادي يكون عنده علاقه غير بليكزارسيس ديالنا، يعني غادي نحاول نذكر بالعلاقات اللي غادي نخدموهم في ليكزارسيس ديال اليوم. بالنسبه للاخوان اللي كانوا باغيين يمشيو بعيد انهم يزيدوا يفهموا باغ اكزومبل لي بيرت دو شارج ريغوليير، ولا يقلبوا على باغ اكزومبل شنو هما لي كا كاع اللي كنخدموا فيهم لو نومبر دو رينولز، علاش كنخدموا لو نومبر دو رينولز، شنو هما لي فالور اللي نقدروا نتبازاو عليهم باش نحددوا لا ناتور ديال ليكولمون، يقدروا يقلبوا على هذا الشيء، راه كاينين هاد المعلومات كاملين. نبداو بلو نومبر دو رينولز. دونك لو نومبر دو رينولز est un nombre sans dimension، يعني بدون وحده. Utilisé en mécanique des fluides, il caractérise un écoulement, en particulier la nature de son régime laminaire, transitoire, turbulent. Donc l'objectif ديال le nombre de Reynolds هو اننا نحددوا la nature ديال l'écoulement. Donc يكون عندنا واحد l'écoulement ديال واحد le fluide، وهذا le fluide كيكون circuler بواحد une certaine vitesse. Donc انت لا قارن هاد la valeur ديال la vitesse و la viscosité ديال le fluide et le diamètre ديال la conduite، غادي نحددوا la nature ديال l'écoulement. Donc la nature ديال l'écoulement هي اللي غادي تعطينا une idée اللي غادي نخدموا فيها par exemple les corrélations باش نحسبوا le coefficient des pertes de charge. Donc l'expression ديال le nombre de Reynolds بالنسبه للاخوان الاغلبيه منكم غادي يكون يعرف هاد l'expression، لان كاع الاخوان اللي يتبعوا لا ماتيير ديال لا ميكانيك دي فلويد سورتو دونك ديناميك دونك دي فلويد انكومبريسيبل ريال، غادي يكونوا يعرفوا مزيان هاد لا غولاسيون ou le nombre de Reynolds. Le nombre de Reynolds égale à la vitesse fois le diamètre divisé par la viscosité cinématique. La viscosité cinématique في أغلب الأحيان ما كيعطيوهالناش، ولكن كيعطيونا la viscosité dynamique. La relation ما بين la viscosité cinématique ou la viscosité dynamique, pardon, la viscosité cinématique كتساوي لنا la viscosité dynamique divisé على la masse volumique. Donc باش ما نقص شويه المراحل غادي نمشي étape par étape. كما قلنا V هي la vitesse caractéristique de fluide en mètres par seconde. D dimension caractéristique ولا le diamètre en mètres. و nu هي la viscosité cinématique de fluide والوحده ديالها هي المتر au carré par seconde. والعلاقه اللي كتجمع لنا la viscosité cinématique و la viscosité dynamique هي هذه كما تشوفوا اخواني اخواتي. La viscosité cinématique كتساوي لنا la viscosité dynamique divisée par la masse volumique. Donc هذا بالنسبة le nombre de Reynolds. كاينة واحد الفكرة اخواني اخواتي، هو ان انطلاقا من العدد اللي غادي يخرج لنا، يعني le nombre de Reynolds la valeur numérique ديالو، غادي نحددو واش la nature ديال l'écoulement laminaire transitoire ولا turbulent. إلا كان عندنا le nombre de Reynolds inférieur à 2000 غادي نهضروا على écoulement laminaire. إلا كان عندنا ما بين 2000 و 2400 كنهضروا على écoulement transitoire. وإلا كان عندنا أكبر من 2400 غادي نهضروا على écoulement turbulent. متفقين؟ دونك غير واحد الفكرة اللي هي مهمة يا إخوان أخواتي، هاد العلاقات أو هاد لي فالور هادو، هاد لي زانترفال متعلقين بلا ناتور ديال لا كوندويت. يعني الا قلبنا بزاف ديال الكتب ديال لا ميكانيك دي فلويد غادي نتلاقاو ان هاد لي فالور كيتبدلوا سولون لو تيب ديال لا كوندويت اللي رانا خدامين فيها. بالنسبه لي بيرت دو شارج، لي بيرت دو شارج اخواني اخواتي كنا شفناهم في تمارين سابقين. كاين لي بيرت دو شارج لينيير و لي بيرت دو شارج سينغوليير. في هذا التمرين هذا ان شاء الله غادي نخدموا وناخذوا بار كونسيديراسيون غير لي بيرت دو شارج لينيير. داكشي علاش درت لا ديفينيسيون غير ديال لي بيرت de charge linéaire. Donc les pertes de charge correspondent à la dissipation par frottement de l'énergie mécanique d'un fluide en mouvement. Ou l'équation ديال les pertes de charge كتكتب بهذه الطريقة هذه.
Donc le moins كنعبروا على les pertes, donc ce sont des pertes, داكشي علاش كنديروا واحد لو سين moins avant. هنايا نوندا قلنا هو le coefficient des pertes de charge. L la longueur de la conduite, D le diamètre de la conduite, Rho il y a la masse volumique de le fluide, ou V il y a la vitesse d'écoulement. مزيان. Oui, كذلك donc عندنا le coefficient des pertes de charge sans unité, sans dimension, ما عندوش وحده. يعني ملي غنخرجوا نخدموا les corrélations غتكون عندنا غير une valeur sans unité. L'équation de Bernoulli généralisée كنا شفناها كذلك في التمارين سابقين في لا ميكانيك دي فلويد، كتكتب على هذا الشكل هذا. Donc V2 au carré moins V1 au carré sur 2 plus P2 moins P1 sur ρ plus G Z2 moins Z1 égale G12 plus Pn sur Q1. Donc l'expression اللي كتشوفوها هنا يا اخواني اخواتي، الا في ليكزارسيس ديالنا خدينا بار كونسيديراسيون دونك لي بيرت دو شارج، غادي نزيدو لي بيرت دو شارج في لو دوزيام تيرم، يعني في ليغاليتي غادي نديرو لي بيرت دو شارج بلس بي ان سور كيو ام. دونك هاد لو تيرم هذا كما شفنا سابقا قلنا كنزيدوه الا كان عندنا في التمرين ديالنا خدامين في لو كا ديال اون بومب ولا اون توربين. دونك ملي كنشوفوا يا اخوانا اخواتي في التمارين ديال لا ميكانيك دي فلويد اون توربين ولا اون بومب، غادي في ليكواسيون دو برنويي كنزيدو ضروري دونك لا بويسونس نيت ديفيزي على لو دي بي ماسيك. هذه دائما كتكون في ليكواسيون دو برنويي. دونك حتى هنا غادي يكون لو بتي رابيل ديالنا سالا اخوانا اخواتي، غادي ندوزو ان شاء الله لعناصر الاجابه. الوغ السؤال الاول طلبوا منا اننا نحسبوا لا فيتاس ديكولمون في 2 دو ليسونس دون لا كوندويت. عطاونا لو ديبي فولوميك في لي دوني ديال ليكزارسيس، وكنعرفوا ان ليكسبرسيون ديال لو ديبي فولوميك هو لا فيتاس فوا لا سيرفاس. دونك كنظن كاع الاخوان هاد العلاقه راه عندهم ميموريزي مزيان في الدماغ ديالهم. توجور لو دي بي ايكال لا فيتاس فوا لا سيرفاس. دونك هنايا كنهضروا على لو دي بي فولوميك. الا كان عندي لا فالور ديال لو دي بي فولوميك وكنعرف دونك لا سيرفاس لانهم عطاونا لو ديامتر ديال لا كوندويت، غادي نقدر نخرج لا فيتاس في 2. دونك غادي نكتب في 2 ايكال دونك لو دي بي فولوميك divisé à la surface, où la surface est P D au carré sur 4. D'accord? Donc PR au carré, donc le rayon égale à D sur 2. Donc il va le carré, il va aller D au carré sur 4, on va dire les 4 efforts. Donc une application numérique, on a la vitesse V2 qui est 2 mètres par seconde. C'est la vitesse d'écoulement de l'essence. بالنسبه للسؤال الثاني طلبوا منا اننا نحسبوا لو نومبر دو غاينوز. غادي نطبقوا العلاقه اللي شفناها في لو رابيل. قلنا لو نومبر دو غاينوز كتكتب لنا في فوا دي ديفيزي على لا فيسكوزيتي سينيماتيك. ما عطاوناش لا فيسكوزيتي سينيماتيك، غادي نعوضها بلا فيسكوزيتي ديناميك مقسومه على لا ماس فولوميك وندير اون ابليكاسيون نيميريك. خرجت لا فيتاس ايكالا 2 متر بار سكوند انطلاقا من السؤال الاول. Le diamètre عطاونا هو 2 سنتيمتر، دونك غنحولو للمتر. لا فيسكوزيتي ديناميك قلنا هي 6 فوا 10 لا بيسونس موان 4، ولا ماس فولوميك هي 750 كيلوغرام بار متر كيوب. غادي نتلاقى ان لا فالور ديال لو نومبر دو غاينوز ايكالا 50000. وقلنا اخواني اخواتي كما شفنا سابقا، قلنا الا كانت عندنا لا فالور كبيره على 2000 اكبر من 2000 غادي نقول ان لا ناتور ديال ليكولمون est un écoulement turbulent. كاين ميم دونك في لو كا ديال ليكولمون توربولون عندنا دو تيب دونك دو توربولونس. غادي نخليكم اخواني اخواتي تشوفوها وتقلبوا على لو دوزيام تيب. بالنسبه للسؤال الثالث طلبوا منا اننا نحسبوا لو كوفيسيون دي بيرت دو شارج لينيير. في لو كا ديال l'écoulement turbulent غادي نخدموا بلا فورمول دو بلازيوس. لو كالكول ديال لو كوفيسيون دي بيرت دو شارج اخواني اخواتي كاينين دو كوريلاسيون. هاد لي كوريلاسيون كيكون عندنا دي دوني دو بروبليم، وانطلاقا من لا ناتور ديال ليكولمون غادي نختاروا واش من كوريلاسيون اللي غادي نخدموها باش نحسبوا لو كوفيسيون دي بيرت دو شارج. في هاد لو كا ديال ليكولمون توربولون غادي نخدم بلا فورمول دو بلازيوس اللي كتكتب لنا على هاد الشكل هذا. Nonda égale à 0,316 fois Raynos à la puissance moins 0,25.
دونك حسبت لو نومبر دو غاينولز تلاقى من السؤال السابق، غادي ندير غير تعويض وندير اون ابليكاسيون نيميريك. دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان نوندا ايكالا 0,316 fois 50,000 à la puissance moins 0,25 وغادي نتلاقى لا فالور ايكالا 0,0211. دونك هاد لا فالور قلنا يا اخوانا اخواتي 100 زونيتي. La quatrième question, on déduire la perte de charge linéaire. كذلك غادي ندير تطبيق العلاقة اللي شفناها في التذكير ونعوض كل بارامتر بلا فالور ديالو. قلنا لو كوفيسيون دي بيرت دو شارج ايكال 0,0211. لا لونغور عطاونا هي 3,32 متر. لو ديامتر عطاونا هو 0,02 متر. لا ماس فولوميك 750 kg par mètre cube. La vitesse 2 mètres par seconde وندير une application numérique. غادي نتلاقى la valeur ديال les pertes de charge linéaire égale à moins 5,25 kPa. دونك هنايا la valeur en kilopascal. غادي تسولوني اخوانا اخواتي علاش زدت قسمت على لا ماس فوليميك، لان الا رجعنا للسؤال طالبين منا اننا نحسبوا les pertes de charge linéaire en joule par kilogramme، وباش نحول دونك من كيلو باسكال للجول بار كيلوغرام خصني ضروري نقسم على لا ماس فوليميك. دونك بالنسبه للسؤال الاخير طلبوا منا اننا نحسبوا لا بويسونس بي ا سور لاربر دو لا بومب. دونك لا بويسونس فين شفناها في لو تيوريم دو بيرنوي ولا ليكواسيون دو بيرنوي. غادي نكتب ليكواسيون دو بيرنوي جينيراليزي كما شفناها في لو رابيل، وغادي ناخذ هنايا في هذه الحاله دونك لي زيبوتيز، ناخذ اون كونسيديراسيون لي زيبوتيز اللي كنا شفناهم في لينونسي ديال ليكزارسيس. دونك عطاونا لا سيتيرن فاري لونتومون، قلنا ان لا فيتاس في 1 ايكال 0. دونك هنايا غادي انولي هاد لا فيتاس، غادي نحسبوها او نعتبروها نيجليجابل. لا ديفيرونس دي كوت انتر لا سيكسيون de sortie de la conduite et la surface libre de la citerne est h égale à z2 moins z1 égale à 2 mètres. Donc la différence اللي عندي هنايا ديال les deux altitudes غادي نعوضها ب h. كنعرف كذلك ان le rendement égale à la puissance nette divisée على la puissance absorbée. وكما شفنا يا اخوانا اخواتي هنايا في لو تيرم ديال او في لو تيوريم دو بيرنوي عندي لا بويسونس نيت، وحنايا السؤال طالبين منا اننا نحسبوا لا بويسونس بي ا ابسوربي. داكشي علاش غادي نعوض بي ان ايكال لو روندومون فوا بي ا. هاد لا غولاسيون عندي معروفه، لو روندومون ايكال لا بويسونس نيت ديفيزي على لا بويسونس ابسوربي، يعني ان لا بويسونس نيت غادي تساوي لنا لو روندومون فوا لا بويسونس ابسوربي. متفقين؟ اذا بي ان غادي نعوضها هنايا لو روندومون فوا بي ا باش نجبر لو تيرم بي ا او نجبر l'inconnu ديالي لا بويسونس بي ا. دونك من بعد لو ديفلوبمون ديال ليكواسيون اللي عندي هنايا غادي نتلقى ان لا بويسونس absorbée par la pompe égale à la masse volumique fois le débit volumique divisé à le rendement fois la vitesse V2 au carré sur 2 plus G fois H moins G12 اللي هما les pertes de charge linéaire. كنعرف كاع هاد لي بارامتر اللي عندي هنايا، كاين اللي جبرتو دونك من الاسئله السابقين، كاين اللي عندي معطيات ديال ليكزارسيس. غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك، غادي نتلاقى ان لا بويسونس absorbée sur l'arbre de la pompe égale à 20 watts. وبالتالي الجواب ديال السؤال ديالي بي ا égale 20 watts. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال ليكزارسيس. نتمنى انكم تكونوا ذكرتوا معنا جميع العلاقات اللي كنا شفناهم سابقا في تمارين ديال لا ميكانيك دي فلويد ولا الديناميك دي فلويد انكومبريسيبل غيال. نتمنى كذلك اخواني اخواتي ان الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديال بي ام شان تشجعونا بلي لايك وما تردوش على انكم تخليو لنا دونك دي كومونتير لتحت من لا فيديو. عندي سؤال واحد قبل ما نودعكم اخواني اخواتي، هو ان التمارين اللي باغيين انني ننزلها في الدرايف واش باغيينها تكون فورما باوربوينت كما شفتوا في هذه الحاله هذه، ولا ننزلها فورما بي دي اف كما درت في لا فيديو السابق. دونك نستنى الاجوبه ديالكم اخواني اخواتي في لي كومونتير. نتمنى لكم التوفيق جميعا ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.